بسم الله على بركة الله. بالنسبة للبريبيكاج، الموضوع ديال البريبيكاج اليوم اللي بغا يدير بريبيكاج شي بروغرام عندو، سواء جلابة قفطان. المهم انا عزلت واحد الطازة ديال القفطان، عندي واحد الصوارة غنخدمو عليها باش طيح داك العبار سير ميزير، متبقاش تهرب في الطازة من هنا ومن هنا متعرفش منين كتبدا منين كتسالي. ساهل. نديرو نوفو، نشوفو لا فوطو عندنا ها هي. انا غنقاد لها غير العبار ديالي حيت ما مسكانيش بياسة 100%، غير جبدتها من الانترنت. ها بياسة اللي غنخدم عليها مثلا مفصلة، انا كنضرب على الفصالة دابا اللي مفصل. زوم مثلا عندي غير الطوق، غنخدم الطوق. اول حاجة دابا بحال هي في بياسة مفصلة مقطعة ناضية، كلشي عبارات ناضيين. كنديرو اول حاجة كنديرو البوان بيكور، وهذا كليكيو عليه هنا. كنجيو هاد البلاصة هاد الرقم، كنكبرو رقم كنديرو 45 باش يكون ساهل في الاستيقاظ داك الخط. 45 هي 4 مليم ونص اولا 5 مليم ولا. صافي كنبداو نطراسيو، كنضرب هنا كافيني حيت انا غناخد العبارة على هاد الجهة اللي من هنا، مع الكول مع الكتف، واحد البلاصة كافية. خرج نجي هنا ندير صوت، ندير ستوب باش الماكينة ملي تخدم هاد البريبيكاج هذا تجي هنا توقف. كنحط لابياس ديالي بالنسبة في الماكينة الكولة. انا غادي نجبد البروغرام اللي بغيت نحطه هنايا. غنعزل هذا، هاو الطوق ديالو مقطع مفصل ناضي. غنهز هذا غندير ليه كوبي كولي في الجهة فين كاين داك الصالة. نكليكي على سيليكسيوني، نجي هنا ندير ليه سيليكت ال، يعني سيليكسيوني تو. نكليكي فوق من لو دغوات ندير ليها كوبي. عطاني رقم تسجل في 9، ها هو ندير ليها كوبي. صافي نخرج من هنا فونيت، نمشي للبلاصة اللي كنت كنطراس فيها هو، نديرو امبورتي يكولي. قال لي 9 هبطو 9، ها هو ديجا انا كوبيتو هنا 9. امبورتي نكليكي عليه لاغوش ونجر. جاني صغير كنكبرو من هادي اولا هادي. هادي كتكبر الطول والعرض. الا جريت هنا غتجر غير العرض، الا جريت هنا تجر الطول. القياس اللي بغيت انا ها هو. كنخلي واحد سنتيم ونص ولا جوج هنايا تقريبا على كلشي. بغيت تعبر بمسطرة، هاي مسطرة هاي تعبر شحال درتي من هنا. كاين 2 سنتيم ما كافي. غندير مسطرة. بغيتي تدور كندورو من هنا اولا هنا. انا باش ندور عندي مزيان. صافي مزيان هادشي. كليكي بالغوات فينير. باش تشوفو شنو عطانا. غير باش نحيدو ايماج تبقى غير لا برودري.
زوم. دابا هاد البيكاج ديالي غتوقف هنا، عاد تجي تخدم. كيبقى لك الديبار، ها هو الديبار بقى هنا بعيط. غنجيبو الديبار نحطوه في هاد الجهة اولا فيما بغيت انايا. كنجي موديفي سونتر لو كادر، سونتر لو كادر لو ديسان هنا اوتر بوان، اولا سونتر دون لو كادر، اولا عندك اختيارات. انا بغيت اوتر بوان باش نعدل فين بغيت الديبار، مثلا هنا فين بدا الديسان اولا فين ما درتيها ماشي مشكل فهاد البلايص. ولا كان كاع السوجد ديالها هنا حسن فهاد البلاصة باش كتكالي بها الكادر من الفوق باش ميتبلوكاش لك، اولا من تحت اولا. صافي باش تشوفها كتخدم دي كونت شيفت ار فهمتو. لسه دابا موجود، كنا باغي نسجلوه في لاكلي باش تمشي للماكينة. اونجستريسو، كدير لاكلي ديالك، كدير هنا دي اس تي، صافي كتسجل. كتمشي دابا للماكينة. هاد بالنسبة لعندهم الماكينة عارفين هاد لي زيتاب كلهم. كاين واحد داك الفريبيكاج اللي كيدوز فوق البياسة، هداك كيفيكسي البياسة باش متحركش متكمش. تا هو غنكملو مع هاد الضغط دابا. كنديرو ايديتي، كنسيليكسيونيو هاد البريبيكاج وكنجيو للفليش مثلا اللي على اليسار اللي على اليمين كنمشيو في اليمين فين هنا نزيدو نقطة. جات تخدم دابا. غنرجع بالفلاش اللي على اليسار، بغيت نحبس هنا يعني قبل ما طاز هادشي هذا ديري غير بريبيكاج في الكادر في الماكينة. غنجي هنا ونوقفها، كنورك على انسير. كاينة في كاينة في الكلافي، ها هي كاينة حتى هنا. ها هي، ها هو لي هادشي كري، هاديك لا برودري كري يعني بحال دات بوز. بوز تندير واحد البريبيكاج هنا اللي غيشد لي البياسة فيكساسيون، عاد نديريه يكمل عاوتاني. كنجي كنكملو بنفس الميثود باش خدمت. هذا بوان بيكور وخليه 45 تيك باش تفتح دغيا. نجي مثلا هنا نشد البياسة نونكادرو موديل البياسة. هذا مهم دابا، مبقيناش كنخدمو بالفيزلين، كنديرو شكولا بزاف، كنديرو شوية ديال الاقتصاد. راه حسن هذا تخدم به بلا كاريط بلا حتى حاجة، بلا فيزلين لا كولا لا والو. متنساش تلصقهم ماشي مشكل، تتقرب ليه وتحبس. صافي ها هو كامل عندي. دابا يمكن لي ندير ستوب تنشوف اش باغي ندير، واش باغي ندير كارط ولا شي حاجة من هنا من الفوق، ولا ميكا اللي كانت موبرة ولا فوطا بحال داك الشكل. صافي بغيت نخدم ديريكت كندير فان، هي في الكلافي وكاينة هنا انسير على فان. انسير على فان كاينة في الكلافي هي اند، كتكون نيت في الكلافي اولا كتبداو من هنايا انسير على فان، انسير على فان. ها برجع كنكري ندير ليه بوز دابا ولا باللون ديالو. ها هو باش تشوفوه كيتطاز هنايا ويديسيني ندخل. ها هي
هاك دابا ملي كدير تبغي تشوف الطوزة كي كتخدم كندير ريديسيني. ريديسيني ها هي، كنجي كليكي على اسباس ها كيف كتخدم. هنا لا فيتاس كنديرو لا فيتاس، إلا بغيتي تنقص اللون كله. صافي. المهم هنا باش نشوفوها كي خدامة، واش كاين شي مشكل، واش غادي مزيان. راني صافي الدرس على اليوم هذا كيخص البريبيكاج والفيكساسيون ديال لا بيس، ومن بعد ان شاء الله نكملو درس اخر، حاجة اخرى ان شاء الله. مرحبا بكم.